في حلقه جديده من نبض العاصمه. احنا كنا من فتره سابقه اتكلمنا عن ابو وافي التابعه لمركز ومدينه المحله الكبرى. ابو وافي دي باختصار كان عندهم مشكله اختلاط الميه والصرف الصحي. هنا كان في مشكله، عرضنا الموضوع وبالفعل مديريه الصحه الغربيه راحت هناك وبدات تحلل وتكشف عن الناس، بس في تورات جديده حصلت. معانا احد الاهالي هنرحب بيه داخل الاستوديو، الحاج عبد الحافظ شحات. حاج عبد الحافظ نور الدنيا كلها. ده منوره بقى سعاده الباشا. حاج عبد الحافظ، احنا كنتوا من فتره كلمتونا وسجلنا معاكم وبعتنا كاميرا عندكم وعشان خاطر الظروف اللي بنمر بيها ابو وافي. تمام. حضرتك الوضع عندكم عامل ايه دلوقتي؟ الوضع عندنا كان اتحسن طبعا في الظروف. طبعا شركه مياه الصرف والشرب بتاع الغربيه كلها نزلت، صرفوا ظبطوا الميه عندنا وظبطوا الدنيا عندنا وتمام تمام، ونزل زي ما سيادتك قلت كفاله طبيه. تمام، ظبطت الدنيا. طب عاوزين اما نزل المحافظ اتكلمنا معاه سياده اللواء اشرف الجندي، اتكلمنا معاه بالنسبه لموضوع الصرف بتاع ابو وافي المجاري، وعندنا محطه صرف موجوده متبرع بيها. فقال لي هو في ارض متبرعين بيها؟ قلت له اه في ارض متبرعين بيها، قيراطين وخمس تسع. المتبرع هو الحاج احمد محمد مصطفى محرم. يعني انت حضرتك في حد من الاهالي متبرع بقطعه ارض لانشاء محطه صرف صحي. محطه صرف صحي، الكلام ده من قيمه 5 سنين. وقبل كده كانوا اتكلموا معانا في موضوع الارض دي، موضوع الصرف ده واتكلمنا فيه. قال عندك محطه؟ قلت له ما عنديش محطه. قال طب انا عاوز ارض. عندك ارض؟ قلت له ما عنديش ارض. قال لي ما حد يتبرع بالارض. فكلمنا الحاج احمد واتبرع بالارض وخلصنا كل الاجراءات، سواء مجلس تنفيذي بوحده المحليه بصفد او مجلس تنفيذي بمجلس المدينه محله الكبرى، ووديناها المحافظه. تمام، نفس النظام بالنسبه للمدرسه، طلب مني مدرسه ابتدائي ارض برضه. خلينا بس نتكلم يعني هنتكلم في الحاله الصحيه بتاعت الناس. يعني حضرتك ماشي. احنا المفروض لما نشرنا المره اللي فاتت واتكلمنا مديريه الصحه بالغربيه نزلت وعملت حمله عندكم هناك. تمام، وبالفعل بدا الناس تتعالج وبقى الناس حالتها الصحيه كويسه. ما نزلوش تاني، الوضع عندكم عمل ايه؟ مفيش نزول بقى تاني خالص. هم استلموا مني بعد المكان المحافظ عندنا، استلموا مني صور محطه الصرف في ارض محطه الصرف وشافوه وقاسوا المسافه من المحطه لصفد ومن محطه لعياش. يعني مش عندنا دلوقتي في محطه الصرف الصحي وفي حد اتبرع بقطعه الارض. ايوه، فجاهزين يا جماعه تعالوا نشوفوا محطه الصرف الصحي. تعالوا اشتغلوا في محطه الارض. يعني اول شركه عندنا المحطه ومفيش مسؤول مفيش اتحرك، مفيش اي مسؤول اتحرك لحد الان. بعدها ب3 ايام جم قاسوا ابو وافي من جوه بالنسبه للمجاري، ولا خلاص هنشتغل. طب هتشتغلوا امتى؟ لحد الان ما حصلش حاجه. تاني حاجه، ايامها المحافظ قال انت محتاج اي عربيه للصرف، او صاحب رئيس الشركه نفسه قال العربيه انت محتاجها للصرف سواء نافوري او عربيه مياه تيجي تسحب الميه معاك في اي وقت. جت مره واثنين وبعد كده اتصلوا ما ردوش، ولو ردوا ما بيبعتوش لحد دلوقتي. والشوارع رجعت تاني الميه فين؟ المرجع التاني في الشوارع، الشوارع موجوده. يعني بعد ما خطينا كام خطوه هنرجع بنرجع لورا، بنرجع للصفر لورا تاني. ماشي، الناس ما عدد السكان بتاع ابو وافي. بالنسبه عندهم على الكمبيوتر 5500، ده اللي ابو وافي مكتوب اسم ابو وافي، في صفت بطايق صفت وفي الهيئات وفي عياش. تمام، النسبه عندنا كبيره. طب دلوقتي الناس دي ظروفها ايه؟ البيوت دي لو وقعت هيكون موقفنا ايه؟ مين اللي هيساعد؟ النهارده البيوت موجود فيها الميه. تعالى شوف الجدران سيادتك، الدور الارض دي والدور الثاني معدم، وفي بيوت معدمه خالص، وفي بيوت اهلها سابوهم ومشوا. انت حساب الصرف. طب انتوا فين؟ فين سياده اللواء اشرف الجندي اللي جه مره عندنا وشاف؟ فين سياده وزير الصحه والاسكان بتاع جمهوريه مصر العربيه؟ فين وزير رئيس الوزراء نفسه؟ فين رئيس الوزراء من الوضع ده؟ ابو وافي ما سمعتش عنده؟ سمعت. وزير الزراعه قدام ورق محطه الصرف عشان امر التطوير والمدرسه. طب ما بيردوش عليهم ليه؟
ما انا عاوز اعرف فين النواب. يعني انت حضرتك كمان عندنا موضوع تاني، المدرسه. المدرسه عندكم مفيش مدرسه. مفيش مدرسه الا 6 فصول. وانا عندي عيال طلبه بيطلعوا الاعداديه يروحوا عياش بيمشوا 3 كيلو ونص. طب البنات مصيرها ايه في المشي ده؟ في الظروف اللي احنا فيها. رسالة أخيرة تطلبوا إيه؟ وأهالي أبو وافي عايزين إيه؟ نطلب من سياده المحافظ يشوف ابو وافي، يشوف حل ابو وافي. ابو وافي عايمه على ميه الصرف لحد الان. يشوف، احنا بنطلب بتوع شركه الميه لحد الساعه ديت ما بيبعتلوش عربيه ميه، وحاضر نبعت لك ما بعتوش. طلبت الاستاذ محمود اللي هو مسؤول عن الصرف ما بعتليش حاجه. بطلب ده حاضر وما بيبعتش. طب اكلم مع مين؟ فسياده اللواء اشرف الجندي شوف حل لابو وافي. انت سيادتك جيت عندنا وتفضلت مشكورا ان انت جيت على راسنا من فوق. طب ايه الحل؟ تمام، الرسالة وصلت. يعني يا معالي المحافظ، الناس بتطلب أبسط حقوقها. بيقول لك حضرتك رحت وشفت بنفسك المكان وشفت الناس عندها إيه واهتميت، وده حضرتك مشكور عليه. بس في الآخر الوضع بيرجع تاني بالتدريج. يا ريت نشوف حل سريع، والموضوع بسيط جدا. يا جماعه وفروا عربيات تشيل الميه، البيوت هناك هتقع، وبعد كده هنسعى على كارثه كبيره. فيا ريت نفوق قبل فوات الاوان. اعزائي المشاهدين، للاسف وقت البرنامج انتهى. نلقاكم الاسبوع القادم على خير ان شاء الله.